السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في القناه ديالي عالم كريمه وورد. اليوم جيتكم بواحد الفكره نتاع معسله سهله وبسيطه وحصريه ولاول مره على قناتي. غندير معكم واحد المعسله بالبات فيلو على شكل بقلاوه او بكلافا. هذه هي البات فيلو كي كتشوفوها، راه كتباع بالنسبه لناس اوروبا، كتباع في جميع المحلات او المجزرات ولي بوشخي، راه تلقاوها فيهم. وثاني حاجه بالنسبه للناس المغرب راه تلقاوها في لي غروند سورفاس، وراه دابا ولاو محلات خاصين بهاد المسائل. غادي نديروا هاد التحليه عفوا هاد المعسله مع البيستاش. هنا عندي البيستاش طحنته طرج، عندي اون بودغ ودرتو مع شويه معلقه نتاع السكر كلاصي. عندي هنا زليفه فيها بحال نقولوا كاس ونص نتاع الزبده مذوبه في نص كاس نتاع الزيت. غادي نرافق هادشي مع واحد القطر، وندير 3 المعالق كبار عفوا 3 الكيسان نتاع السكر مع كاس ونص نتاع الماء. اول حاجه غادي نبدا بها البنات هو القطر، غادي نردو يطيب مع واحد طرونش نتاع السيترون. غادي نقطع طرونشه وحده نتاع السيترون وغادي نديرها فيها. هي كتشوفوها لي في aujourd'hui on va réaliser un gâteau au miel ou bien un gâteau sucré. C'est à base de la pâte phyllo. C'est la première fois sur ma chaîne et c'est une recette, on va dire, spéciale Karima Ward. Donc, pour les ingrédients, les filles, on va avoir besoin de la pâte phyllo. Les pistaches, je les ai grillées et je les mixées en poudre. Et j'ai rajouté une grande cuillère ou bien une cuillère à soupe de sucre glacé. Je l'ai mélangé avec. Et ici, j'ai un mélange de beurre fondu et de l'huile de table. Donc, j'ai utilisé aussi le sirop. Donc pour le sirop, je vais avoir besoin de 3 verres de sucre en poudre, plus un verre et demi de l'eau et une tranche de citron. Donc je vais passer directement, comme vous voyez, j'ai la pâte phyllo, il est comme ça. Donc je vais prendre une feuille de pâte phyllo et je vais étaler le beurre. دونك البنات غادي نشد هاد لاباط فيلو، راه وريتها لكم كي تتكون. غادي نشد نقبط الورقه الاولى، غادي نسرحها وغادي ندهنها بالزبده، داك المزيج نتاع الزبده والزيت. غادي ندهنها مزيان ونزيد على واحد الطبقه اخرى حتى هي، وغادي نزيد واحد الطبقه اخرى. غادي نحاول ندير 4 نتاع الطبقات ديال الورقه نتاع الفيلو، وعاد من بعد غادي ندردرها بهاد المزيج نتاع السكر كلاصي والبيستاش مطحون. البنات ما تكثروش السكر كلاصي بزاف، غير معلقه ضروري باش ما يطلقش المروره نتاعو. غادي نطويها على هذا الشكل، ها نتوما كتشوفوني كنطويها هكا وكنجي حتى الاخر ونحاول نقرصها فوالا على هذا الشكل. وغادي نحاول نقطع لها على شكل دي زونج اولا معينات، وغتجي على هذا الشكل. ها نتوما شوفوا، كنحيدوا هذاك الطريف الاول وكنقطع بالمقص. كتجي ساهله وبسيطه البنات، ما كتقبضش منكم حتى شي مجهود، وهذه اجتهاد شخصي مني. درت هذه الطريقه احسن من ديك طبقه فوق طبقه وكتجي يعني مفروقه وكتفرتت لينا. ملي كديروها هكا مبرومه وكتقطعوها بهذا الشكل ما كتفرتتش البنات، لحقاش غتشوفوا معايا الصوره النهائيه وغادي وكتجي مقرمشه ومجموعه. غادي نعاود معكم عاوتاني ان دوزيام موديل. دونك لي في جو ديزي كو le but donc le but c'est quoi? C'est que j'ai 4 feuilles de pâte phyllo. J'essaye de étaler le beurre fondu entre chaque feuille. Après, à la dernière, je rajoute la poudre, une grande cuillère de poudre de pistache, la poudre de pistache, ou bien le mélange que j'ai préparé tout à l'heure, et j'essaye de plier de cette façon-là. Donc j'essaye d'avoir une forme d'un boudin, on va dire.
et à la fin je commence à couper sous forme des anges. Croyez-moi les filles, cette méthode c'est vraiment très très pratique et c'est meilleur que le style de baklava ou bien bahlawa comme on dit. Donc moi j'ai essayé cette méthode là, c'est moi que j'ai fait cette méthode là, c'est ma propre méthode et je préfère la partager avec vous. Comme ça au moins ça sera plus facile que celle qu'on fait d'habitude et on le coupe. Après on a plusieurs étages et ça se casse directement. Donc البنات هما وجدوا لي ديال هاد الوحدات اللي عندي، غادي ندخلهم للفرن يطيبوا على 180 درجه مده 20 دقيقه. صافي هنا وجدوا عندي مباشره البنات كي تتخرجوهم من الفرن وهما سخان كنخويو عليهم مباشره القطر، خصهم يشربوا داك القطر مزيان ويشربوه لمده على الاقل واحد 15 حتى 20 دقيقه. غادي تاكدوا انتم غادي تشوفوا انني كنحرك ديك الطاوه باش يشرب دوك الحلوى تشرب اولا هاد لي زونج يشربوا لينا القطر. انتم شوفوا راه كيطبخ شي شويه حيت ملي كتخوي عليهم القطر وهما سخان كيولي كيغلي وهي كتشرب بديك الساعه كيشرب مزيان الحلوى خصها تشرب. لي في اون فوا سور نوت غاتو il faut directement rajouter le sirop directement les filles comme vous le voyez sur la photo. Donc je le laisse absorber ce sirop là au moins, je le laisse reposer au moins entre 15 et 20 minutes. Et c'est bon. Si vous voyez qu'il faut encore rajouter le sirop, vous le rajoutez. Donc البنات هنا حطيتو كيتسقطر شي شويه عاد من بعد كنقدمو وغادي ندوزو مباشره للتقديم. اذا كيجي التقديم ديالنا على هذا الشكل. تنقول لكم الصحه والراحه، كنتمنى ان هذه الطريقه اللي قدمت لكم البنات تجيكم سهله وبسيطه، وفعلا راه سهله وبسيطه، اجتهاد شخصي كنقولها ونعاودها، ما كيطلبش حتى شي مجهود كبير، ماشي شي حاجه اللي صعيبه، راه طريقه سهله وبسيطه وكتجي صدقوني مقرمشه ومقرمله وبنينه، وداك البيستاش حتى هو كيجي غزال بديك الطريقه اللي درناه على شكل اون بودغ. نهايه الفيديو هي هذه، كنتمنى لكم عواشر مبروكه. ما نساش نرحب بالبنات اللي دخلوا للقناه مجددا، وما نساش نقول للبنات اللي كيشوفوا لا فيديو اولا الاشخاص اللي كيشوفوا لا فيديو نتاعي بوغ لا بروميير فوا ولا لاول مره، ضغطوا على زر اشتراك او صابوني او سبسكرايب، وما تنساوش تفعلوا على الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد من عالم كريمه. دمتم في رعايه الله، الى ان شاء الله الفيديو القادم، وعواشركم مبروكه، والله يدخل علينا وعليكم هذا الشهر بالرزق والخير والتيسير.